اذا مشاهدينا السلام عليكم. في هذا البث المباشر اللي كنقدم لكم مباشرة من مشروع زناتة التابع لعماله المحمدية. اذا امطار الخير كتفضح البنية التحتية بهذا المشروع الهام بمنطقة زناتة او المدينة الجديدة زناتة. حنا كنتواجدوا الان بزناتة، هانتوما كما كتشوفوا بالصورة قطرات مطريه كتفضح البنية التحتية. اذا هذا الشارع هام بالنسبة للساكنه، هانتوما كما كتشوفوا بالصورة اللي تغلق في وجه الساكنة، هانتوما كما كتشوفوا الان بالصورة. اذا هذا الشيء واش معقول؟ واش هذا الشيء عادي؟ اذا فين هي الجهة المعنية على حل هاد المشاكل هذه بمنطقة زناتة؟ اذا شوفوا الشارع كيفاش ولا، هانتوما قطرات مطريه كتفضح هاد البنية التحتية بمنطقة زناتة. اذا شوف، هانتم شوفوا السيارة غاده، هانتم شوف على حاله، شوفوا على حاله. اذا والملاحظه الاخرى اللي عندنا، هانتم كما كتشوفوا بالصورة الشارع كيكون غادي عادي، فاذا به كيدار ليه هاد، ما عرفناش هذه حديقة ولا ما عرفتش شنو هي، كيولي صغير، كاينه من هاد الجهة هذه وكاينه من الجهة الاخرى. هذا موضوع اخر، هذا على طول هاد الشارع كاين هاد القضية هذه، الشارع كيبدا يضيق. هانتوما شوفوا على حاله كي دايرة. دابا ما غاديش نتكلموا على الازبال، هذا موضوع اخر. هانتوما شوفوا هذا بالاضافة للمشاكل الاخرى تزادتهم في المشروع ديال زناتة، هذا المشكل هذا ديال الشوارع كتغرق بمياه الامطار، امطار الخير. هانتوما شوفوا بالصورة، شوفوا المعاناة ديال المواطنين بزناتة بعماله المحمدية. اذا معاناة كثيرة عندهم. هانتوما كما كتشوفوا بالصورة دابا السيارات ما كيلقاوش منين يدوزوا. هانتوما شوف، اولا الماطر حتى هما، هانت ما لقاش منين يدوز، غادي يستقطع من الفوق. شوف هانتوما بقاو معنا باش تشوفوا بعينيكم المعاناة ديال السائقين. هانتوما شوف اذا قطرات مطريه كتفضح البنية التحتية بزناتة. اذا مشاهدينا نكتفي بهذا القدر هذا من هذا البث المباشر، ونرجع لكم بعد قليل. الى اللقاء.